نجمه لوحديهم ونجمه لوحديهم ب 225. طيب واللي بعديها؟ زي الستايل ده كده. زي الستايل ده يا جماعه. مرايه زي كده يبقى قصير وطويل. تمام. بصوا دي يا جماعه، دي كده واحده وواحده كده، بس ايه، واحده هلال واحده نجمه، ودي عامله 225. قلت لي كام متر؟ دي 3. كل الستاير 3. كل الستاير 3. بصوا بقى، انا عايزه اقول لكم ان هي اشكال كتير جدا. طيب كل الاشكال دي يا جماعه 3 متر في متر برضو. ده برضو ب 225. طيب ودي؟ هو كله الاربعه ب 225 ما عدا دي ب 300 جنيه، صح كده؟ ايوه ماشي. ما عدا دي يا جماعه ب 300 جنيه. كمان عنده اي فرع نور زي ما انتم شايفينه ب 35. دي معدن ولا دي ايه؟ ده بلاستيك. ده بلاستيك ب 35. تمام. ده ب 35 بلاستيك يا جماعه. عنده 3 ب 100. تمام. هتاخدوا ال3 ب 100 يا جماعه. طيب ما عندكش المعدن اللي زيها المدهب؟ من المعدن بقى بكام؟ ما شاء الله. هات لنا شكل كده ما شاء الله يطلع لنا كده في الفيديو. الاشكال بتاعتك حلوه قوي يا عم ابو مصطفى. ده بقى المعدن يا جماعه. ده كام متر في كام متر ده؟ ده 2.5. ده 2.5.